Bonjour tout le monde. في الفيديو هذيا باش نشوفوا دونك كيفاش نخدموا ان تو دو ليست دونك ليكزامبل المعروف. دونك كي نشوفوا هكايا الخدمه نتاعنا نلاحظوا اللي عندنا دو بارتي. البارتي الاولانيه اللي هي باش نجوتيو ان ايتم والبارتي الثانيه باش نفيشيو دونك ليستا نتاع لي ايتمز نتاعنا. دونك نورمالمون كي نقسموا الخدمه نتاعنا باش نقسموها دونك باش نعملوا ان كومبوزون كبير فيه الكل والكومبوزون هذاك باش يعيط للي دو كومبوزون الاخرين نتاع لاجو ونتاع لافيشاج. دونك انا توا باش نخدم الكل في الاب.js باش يبدا كل شيء كلير كل شيء قدامنا وابخي في اخر الفيديو باش نوريكم كيفاش نقسموا لي كومبوزون تاعنا نهزوهم دونك نهزوهم نحطوهم في دي كومبوزون نهزوا الكود نتاعنا نحطوه في دي زوتر كومبوزون وكيفاش نعديو دونك لي فونكسيون و لي دوني اللي في ستيت كيفاش نعديوهم في وسط بروبس. باهي دونك اول حاجه باش نبداها باش نخدم في وسط الاب.js نتاعي اللي هو نعيط له قاعده في الاندكس.js قلت له import app from app ولهنا رندر فيها الاب. دونك دوكو كي امبورتيت الاب يلزمني لهنا نكسبورتيه. دونك باش نشوفوا كيفاش نعملوا الاكسبورتاسيون تاعو. اول حاجه ساعه باش نبدا بها كالعاده import react from react ومن بعد باش نبدا نخدم الكلاس نتاعي. دونك كلاس اسمها app و extends من react component. فوالا دونك لهنا في الاكسبورتاسيون سوا نكسبورتي اللوطه نقولوا export default app دونك كوم سا يولي يقراها l'index.js. سينون نجم نكتبها لهنا export default class app مي il vaut mieux نحطوها اللوطه دونك سي ميو. فوالا دونك كيما حكينا في لي فيديو اللي فاتوا اللي في وسط الكلاس يلزم يكون عندي الرندر نحضروه باش يصير في وسطو لافيشاج. دونك في وسط الرندر باش نقولو return et un ensemble de code والكود هذاك يلزم يكون بيان سور في وسط ديف واحده. باش نجرب نحط له hello نشوفوا قاعد يفيشي ولا لا. فوالا دونك hello. باهي اول حاجه باش نعملها في الاكزرسيس باش نعمل نشأ فيه التيتر نتاعي باش نحط في وسطو ما to do list كيما راهو لهنا ما to do list. Après, on a donc un autre titre صغير فيه ajouter un item. Donc بعد ajouter un item باش نلقاو un champ معاه un bouton. donc باش نحطوهم هذوما الكلهم في وسط form باش نحطو فيها دونك لا بروميير فوا باش نعملو input de type texte après باش نصنع دونك نسكرها لهنا الانبوت نتاعي وباش نعمل ان بوطون دونك بوطون فيه ajouter باش نشوفو الخدمه نتاعنا. Voilà, ma to-do list, ajouter un item, وعندي un champ فيه ajouter. donc لاحظوا لهنا كي نحط دونك نكتب بالكلافيي اللي نحب عليه سي affiché. باهي دونك فوالا الخدمه دونك كيف بقى لهنا فما ajouter un item اللي هي سي un placeholder هذيكا placeholder نحطو فيها la valeur par défaut c'est ajouter un item. فوالا اجوتي ان ايتم ونجوتي اللي نحب عليه. باهي دونك نحب لهنا انا شنو باش نعمل اون فيت باش نمشي نعمل ستيت فيه الانبوت نتاعنا هذيا. دونك لا فالور اللي باش نحطها في وسطها سي كوا
اللي هي هذه، وباش نعمل دونك حاجتين ان تابلو فيه لا ليست اللي باش نفيشاها من بعديك. دونك نمشي نصنع كونستراكتور الفوق، كونستراكتور فوالا كالعاده قلنا فيه السوبر. فوالا في وسط الكونستراكتور باش نعمل ستيت نتاعي this state اللي هو فيه دي زوبجي. قلنا فيه حاجتين باش نسميها دونك لا فالور الاولى يوزر انبوت اللي هي في وسطها اون شين فيت، والثانيه نتاع لافيشاج نتاع لي زايتمز نتاعي باش نحط في وسطها ان تابلو فيد. فوالا دونك توا باش نجي نقولوا لهنا في الانبوت هذايا نحب لا فالور نتاعها تاخذ لا فالور دو ستيت اللي هي يوزر انبوت نتاعنا. دونك نجي نقولوا value egal دونك باش نحطها في وسط accolade ونقولوا this state user input. دونك الحاجه اللي باش نلاحظوها في الخدمه نتاعنا لهنا اللي وقت اللي نجي باش نكتب حاجه بالكلافيي ما يتعدى حتى شيء، ما نجم نكتب حتى شيء، ما نجمش نمسو. دونك علاش ما نجمش نمسو؟ على خاطر قاعد ياخذ في الفالور نتاع ستيت نتاعي اللي هو يوزر انبوت اللي هو توا اون شين فيد. باغ كونطخ لو كان نعبي ستيت انا مانويلمون ونمشي نشوفو لهنا باش نلقاه حاط لي ا اللي انا حطيتهم ديجا في ستيت لا فالور دو ستيت. دونك قاعد ياخذ في لا فالور دو ستيت اللي هي انيسياليزي اون شين فيد. دونك كيفاش ريكوبيريو اللي باش نكتبوه نحنا لهنا؟ دونك اول حاجه باش نعملها سيكو اللي باش نكتبو في وسط الانبوت نتاعي في وسط الشون تكست هذايا نحب نريكوبيري، نحب ناخذها الفالور هذيكا باش من بعد نجم نفيشها بالبوطون اجوتي. دونك باش نجم ناخذ الفالور نتاعي ناخذ دونك نعمل اون فونكسيون نحطها في وسط الاون تشينج نتاعي. دونك اون تشينج باش نصنع في وسطها باش نقولها تعيط لي الفونكسيون باش نمشي توا نخدمها. فونكسيون هذيا باش نعيط لها نقول له this point باغ اكزومبل باش نعمل فونكسيون اسمها handle change ونمشي ناخذها نمشي نخدمها الفوق. دونك باش نخدمها في وسط الكونستراكتور باش نعمل فونكسيون اسمها handle change. donc c'est une arrow function وباش ترجع لي donc des valeurs. donc شنو باش نعمل انا في وسط الفونكسيون هذيا؟ باش نمشي ناخذ لا فالور دو باش ندخل في وسط ستيت وباش نموديفيه اشاك فوا باش نحط فيه لا فالور جديده اللي باش نكتبها لهنا. دونك اشاك فوا نكتب حاجه هنايا يمشي هو يبدل لي ستيت ويحطها لي في اليوزر انبوت. دونك شنو باش نقوله؟ باش نقوله this set state. دونك set state قلنا هذيك باش نجم نموديفي بها الستيت نتاعي في وسطو اوبجي وباش نقوله اليوزر انبوت نتاعي حط لي فيها event target value. دونك اذا كان نحبوا نشوفوا خدمتنا تمشي ولا لا باش نتستيوها دونك بالكونسول لوج. دونك نشوفوا كيفاش نتستيوها ونكملوا الخدمه نتاعنا في الفيديو الجايه.